كنوجه التحيه ديالي للاحرار والحرائر فين ما كانوا، حرائر الدري فين ما كانوا في المغرب ولا في خارج المغرب ولا في اي بلاصه. المهم كنحييهم تحيه نضاليه والحريه ان شاء الله للمعتقلين ديالنا. المهم باغي نهضر على واحد الموضوع مهم جدا بالنسبه ليا وبالنسبه للناس اللي مهتمين بهذا الموضوع، هو ديك التجنيد الاجباري بالنسبه للشباب الريف الروافه. المهم بصفه عامه، حنا اولا ما خصناش نمشيو، خصنا نقاطعوا ديك التجنيد الاجباري، حقاش حنا ما كيحسبوناش من هذا الوطن. في الاول هضروا قالوا لنا بلي حنايا انفصاليين، يعني حنا انفصاليين ما كننتميوش لهاد الدوله. علاش غتمشي تجاهد؟ غتمشي تجاهد على قبل يكنوانو عن النباع. هاد البلاد ما بقى فيها حتى شي واحد اللي تجاهد عليه، اصلا ما بقى حتى شي حاجه. بنادم يبقى في الدار ويبقى مع الوالدين، يلقى شي فرصه يمشي بحالو، يطلع اوروبا يخدم، الله يبقى هنايا. بالنسبه للريفيين حنا حقرا بزاف، المعتقلين ديالنا عطاوهم 20 سنه. علاش زعما 20 سنه؟ شكون هما بالنسبه ليهم؟ ناضوا كيهضروا على الفساد وكيفتحوا الفساد، الملك هادشي بيدو قال هادشي، قرر اللي كيشوف الفساد ضروري خصنا نحاربوا الفساد. ومنين ناضوا المعتقلين الريف عملوا حرب، غاو يحاربوا الفساد وطالبوا بالحقوق ديالهم، حقوق يعني مشروعه، ماشي شي حقوق كيقولوا انفصاليا ولا ما نعرف، حقوق يعني مشروعه، خصهم مستشفى وخصهم جامعه وخصهم المصانع، منطقه مهمشه دائما بقات مهمشه. ودابا في الاخر حكموا عليهم 20 سنه تأييد الاحكام السابقه. يعني حنا كيعتبرونا ماشي الشباب ماشي ديال هذا الوطن، حنا كيعتبرونا انفصاليين، ما كنتميوش لهذا الوطن. يعني حنا ما خصناش نمشيو لهاد التجنيد الاجباري، اصلا ما كيهمناش هادشي. ديك شهر 3 شهور د الحبس بنادم يمشي يضربها، ديك 3 شهور د الحبس الا ما مشيتيش يضربها، مشي يضرب تبقى مع المعتقلين حسان. في الريف ما كاينش اللي كيعاني قد يعني العائله المعتقلين، ما كاينش يقدهم الوالدين ديالهم وولادهم، اللي مشى خلى ولادهم، اللي مشى يعني ضحاو بالمستقبل ديالهم على ديك الارض جدودنا اللي ماتوا عليها الشهداء والضحيات. يعني باقي الضحيات ديال الريف اللي جادوا على ديك الارض باقيين عايشين لحد الان وباقي كيجادوا باقي. لكن هذا النظام ديال النظام المغربي هذا يعني فاسد بكل صراحه، فاسد بمعنى الكلمه. الناس الريف راه ناضوا هضروا على الحقوق ديالهم، حقوق مشروع، طلبوا مستشفى، جامعه والمصانع. فين غيخدموا بنادم؟ خصو يخدم، خصو يطلع حتى لطنجة يسمح في العائله ديالو، يسمح في خوتو. ما كنساعدوش الدور. شنو يبقى في الريف؟ شنو غيعمل في الريف؟ يعمل التجاره؟ فين غيعمل التجاره؟ بنادم ساكن في الباديه والفلاحه ما كايناش، يشتري ما كايناش، شنو غيعمل تما؟ هاد من حقه يطالب الحقوق ويخدم حتى هو، يخدم بالكرامه ديالو. علاش انا نمشي نطلع حتى لطنجة ولا نعود نكازا عاد نخدم نبعد على الوالدين ديالي؟ بنادم اللي بعد يبعدنيش انا صافي. جميع الاحوال راه حراك الريف راه انتصروا على الفساد المغرب. داكشي اللي كانوا كيخافوا منه راه وصلنا له. دابا كلشي عاير، كلشي عارف، حتى واحد ما بقى ما عارف والو، كاملين عارفين، كلشي عارفين. وديك الاحكام الصادره في حق المعتقلين احكام صادره من الخارج، ما فيهاش شي نقاش. هذه احكام ماجيه من فرنسا، حيت فرنسا عندها المصالح ديالها هنا في المغرب، هي اللي كتستغل ثروات المغرب كامله. المغرب مستغل كامل، مستغل في غير المفسدين، وعندهم ديك الاحزاب كيخدموا المصالح الفرنسيه كاملين بهم، المصالح الخارجيه. كتجبر لنا باركوز روسيا، باركوز الصين كيسيدوا هنا في المغرب، والاتحاد الاوروبي كامل كيسيد في المغرب. كيقول فين مشات ثروه المغرب؟ فين مشات؟ راه هي حنا عايشين مقهورين. بنادم ما قدروش حتى يبنيو له المستشفى فين غيتعالج. بغينا ناضوا، ما كنكرهوش البلاد ديالنا، بالعكس حنا بغينا الحقوق ديالنا، بغينا البلاد تزيد للقدام، بغينا نحاربوا الفساد، ما بغيناش نمشيو في هذا المسار اللي ماشيين فيه دابا.